للتسجيل في هجرة التنوع DV 2022 ما عليك غير تتبع الخطوات التالية. الموقع الرسمي والوحيد للتسجيل هو dvprogram.state.gov، وتقدر تسجل من 7 أكتوبر إلى غاية 10 نوفمبر مجانا. للتسجيل نضغط على Begin Entry. هنا نكتب كود الأمن ليبان وننتقل للصفحة التالية. في هذه الصفحة تكتبوا جميع المعلومات الخاصة بكم المطلوبة للتسجيل. المدة لا تتجاوز 30 دقيقة. في الخطوة الأولى تكتبوا هنا اللقب، الاسم الشخصي في هذه الخانة. بالنسبة للأشخاص اللي ما عندهمش اسم تاني يضغطوا هنا. إذا كان عندكم اسم مركب كما مثلا محمد لامين، تقدر تحط محمد كاسم أول ولامين كاسم تاني، ولا تحط مباشرة محمد لامين كاسم أول. بصح لازم تتبع نفس المنطق كل مرة يسقسيوك على اسمك في مراحل التسجيل. ثانيا تختاروا الجنس بين ميل وفيميل. الخطوة الثالثة هي إدخال تاريخ الميلاد بالإنجليزية، الشهر، اليوم والسنة. بعدها المنطقة اللي زدت فيها وليس الولاية. مثلا راك زايد في حسين داي، اكتب حسين داي ماشي الجزائر العاصمة، على خاطر الجزائر العاصمة هي الولاية. الأشخاص اللي زادوا في مدينة ماشي معروفة يضغطوا على birth city unknown. وهنا في الخطوة الخامسة تضغط على البلد اللي زدت فيه. الخطوة السادسة تخص الأهلية. إذا كنت زايد في الجزائر هذا الشيء أهلك. كاينة ليستة صغيرة تاع بلدان غير مؤهلة على خاطر فيها ديجا بزاف مهاجرين للماريكان. شوفوا هنا القواعد والاستثناءات المفصلة تاع لو كان راك زايد خارج الجزائر. في الخطوة السابعة، وبما أن هجرة التنوع تتطلب جواز سفر ساري الفعالية، لازم تدخلوا معلوماتكم الخاصة بجواز السفر تاعكم هنايا، وإذا ما عندكمش ما راحش يقبلوكم. هنا نكتبوا اللقب والاسم اللي على جواز السفر. هذه الحالة بالنسبة اللي عندهم اسم تاني. هنا تكتبوا رقم جواز السفر تاعكم وتحتها انتهاء الصلاحية والبلد. هذه المعلومات تلقاوها في الصفحة الأولى تاع جواز السفر. بالنسبة اللي ما عندهمش جواز سفر يقدروا يسجلوا في حالات استثنائية كما اللي راهي مذكورة، والناس اللي خاطيهم هاد الحالات ما يقدروش يسجلوا. الخطوة الثامنة خاصة بالصورة اللي تسجلوا بها. كاين بزاف أخطاء لازم تتجنبوها في هذه النقطة بالذات. الصورة لازم تكون ذات خلفية بيضاء طبعا، ما تستعملوش فوتوشوب باش تغيروا الخلفية، وما تلبسوش نظارات في الصورة. هامليك الشروط اللي لازم تستوفيها الصورة، تتأكدوا مليح منها. تاسعا نقوم بإدخال معلومات العنوان البريدي. In care of يقصد به عادة عنوان السكن الحالي وهو اختياري، تقدر تخليه فارغ. هنا في address line 1 تكتبوا رقم المنزل، الحي والشارع. هنا المدينة اللي عايشين فيها، ثم الولاية، الرمز البريدي، وأخيرا البلد اللي ساكن فيه. إذا كنتوا ساكنين في بلد آخر حاليا تكرروا الخطوة العاشرة. في الخطوة 11 نقوم بإدخال رقم الهاتف مع ذكر رمز البلد وهو اختياري أيضا. في الخطوة 12 تقوم بإدخال البريد الإلكتروني الشخصي، واللي لازم ما تنساوهش على خاطر به اللي رايح تشوفوا النتائج. إذا كاين كاش واحد راهو يعاون فيك باش تسجل، كون متأكد باللي راك شافي على الإيميل ورقم التأكيد اللي راك رايح تستحقهم في شهر ماي باش تشوف النتائج. راح يطلبوا في الخطوة 13 مستواك الدراسي، وين لازم تكون عندك شهادة بكالوريا باش تكون مؤهل للتسجيل، إلا في حالات استثنائية جدا، مثلا إذا كان عندك عامين خبرة في مهنة تتطلب مهارات عالية. دير في بالك باللي راك تدخل في معلومات خاصة بمستواك الدراسي في الوقت الحالي بالضبط. تسمى إذا ما زالك تقرأ في الجامعة حط أدرس في الجامعة.
كما راه يظهر في الخطوة 14 و 15 هي خاصة بالحالة العائلية، وكل واحد لازم يحط الزوجة تاعو، ويجب ذكر عدد الأطفال الأقل من 21 سنة. وحتى لو كان عندك أطفال من زواج سابق لازم تذكرهم، حتى ولو ما راكش ناوي تديهم معك. لو كان ما تذكرهمش راح يتم إقصاؤك، واللي ما عندوش يخلي الخانة فارغة. بعد إتمام جميع الخطوات نراجعوا جميع المعلومات. ما تنسوش باللي عندكم 30 دقيقة برك، ولا يتحتم عليكم ترجعوا للأول. بعدها تضغطوا على Continue. لازم تتأكدوا مليح من المعلومات على خاطر ما كاش كيفاش ترجعوا للور وتصحوا. كي تكون متأكد من نفسك اضغط على Submit. الآن هذه الصفحة تبين باللي التسجيل تم بنجاح. هنا يمدوا لك الكود اللي تشوف به النتائج مع الإيميل اللي سجلت به في شهر ماي القادم. إذا عندكم أي سؤال اطرحوه في التعليقات، وحظ سعيد للجميع.